إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. هل تعلم أين يقع كهف أصحاب الكهف؟ في حقبة من الزمن انتشر فيه رسالة الله عز وجل التي أوحيت على سيدنا عيسى عليه السلام، وخاصة في عهد الملك الرومي دقيانوس الذي هو وعشيرته يعبدون الأصنام. ظهر فتية من أشراف عشيرتهم أزال الله من قلوبهم الغمة والغفلة والشرك بالواحد الأحد الفرد الصمد الله عز وجل. خافوا على أنفسهم أن يفتنوا بما هو واقع في وقتها حين ذاك، فقرروا أن يتركوا قومهم وعشيرتهم تاركين خلفهم كل ما يملكون من مال وأرض وسكن إلى كهف بعيد عن أهل الشرك، مقابل أن يحافظوا على ما أنفسهم من الأيمان بروحانية الله تعالى. يقول الله تعالى: إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. كم عدد أصحاب الكهف؟ بعد فرار الفتية خوفا على دينهم أن يفتنهم وبعدا عن بطش الحاكم، ذهبوا إلى كهف واسع، وألقى الله سبحانه وتعالى على أذانهم النوم لمدة 309 سنوات رحمة بهم كي يملأ قلوبهم بالطمأنينة والسكينة، وأطال في عمرهم ولم يمتهم، ليعلم أهل الشرك والكفر والطغيان أن الله قادر على كل شيء، وقادر على أن يحافظ على الصديقين في أيمانهم ويجعل منهم آية تحكى حتى آخر الزمان. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، فضربنا على آذان في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى، وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. وكان هذا جزاء كل من صدق النية لوجه الله الكريم. أما بالنسبة لعدد أهل الكهف وبناء على قول الله عز وجل: سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم، ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب، ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم، قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا. اختلف الكثير عن عدد أهل الكهف، فمنهم من قال ثلاثة ورابعهم كلبهم، ومنهم من قال خمسة وسادسهم كلبهم. وقد ضعف القولين بقول تعالى رجما بالغيب، أي قولا عن عدم معرفة. ثم حكى ثالث سبعة وثامنهم كلبهم وسكت عليه، فدل على صحة العدد، وكان هذا هو الرأي الأرجح لكثير من علماء الدين، بينما كان رأي الإمام ابن كثير فوق ما ذكر من قبل أن قول الله تعالى في قل ربي أعلم بعدتهم أنه من الأفضل في مثل هذا المقام رد العلم إلى الله تعالى، فلا احتياج إلى التحدث في مثل ذلك بلا علم. لكن إذا قابلنا هذا نقول الله أعلم. أين يقع كهف أصحاب الكهف؟ لقد نجح الباحثون في اختيار بعض الأماكن التي كانت تحت سيطرة الحكم الروماني، أن ذلك بمساعدة الدراسات التاريخية والأثرية، وكثيرا منهم رجح أنه كهف الرقيم الواقع في القرية تحمل اسم الرجيب بجوار منطقة سحاب جنوب عمان عاصمة المملكة الأردنية الهاشمية، وأن هذا هو مكان الكهف المذكور في القرآن الكريم، خصوصا بعدما تبين وجود مسجد على ذلك الكهف، مما أكد قول الله تعالى وكذلك أثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. يوجد رأي آخر عن وجود الكهف على أراضي تركيا على هضبة الأناضول جنوب جبل بيون، واسمه كهف إبسوس، والأرجح في الدراسات والأقاويل للرأي الأول. بعض من العبر التي نستمدها من قصة أهل الكهف: أولا، التأمل في قدرة القادر الله عز وجل التي ليس لها حدود بالإيمان والبعث الذي يكذبه المشركين والملحدون وأهل الكفر، فسبحانه أحياهم بعد ما أماتهم الموت الأصغر أكثر من 300 سنين. ثانيا، اختبار الله عز وجل العباد الصالحين الصادقين في إيمانهم ببعض المحن كي يرى ماذا سوف يفعلون، ومن يصبر فأجره على الله. قال الله تعالى:
إن جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. ثالثا، الصحبة الصالحة لها عامل رئيسي في تقوية المرء في إيمانه في قوله تعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. رابعا، اللجوء إلى الله في المحن والاستعانة به وحده عز وجل والتوكل عليه باتخاذ الحكمة والحذر عند وقوع البلاء والله المستعان. وكما حدث مع أصحاب الكهف عندما استيقظوا من نومهم وعندما انتابهم إحساس الجوع أوصوا من الذهاب للسوق كي يحضر لهم طعام وليتلطف أن يكون لين الحديث. والجدير بالذكر أن كلمة وليتلطف هي منتصف كتاب الله الكريم القرآن الكريم. سبب نزول سورة الكهف: فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: بعثت قريش النضر بن الحارث وعقبة بن أبي معيط إلى أحبار اليهود بالمدينة، فقالوا لهم: سلوهم عن محمد وصفوا له صفته وأخبروه وهو عن قوله، فإنهم أهل الكتاب الأول وعندهم علم ما ليس عندنا من علم الأنبياء. فخرج حتى قدم المدينة فسألوا أحبار اليهود عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ووصفوا لهم ما أمره وبعض أقواله، وقال: إنكم أهل التوراة وقد جئناكم لتخبرون عن صاحبنا هذا. فقالت لهم: سألوه عن ثلاث نأمركم بهن، فإن أخبركم بهن فهو نبي مرسل، وإن لم يفعل ذلك فالرجل متقول ففروا في رأيكم. سألوه عن فتاة ذهبوا في الدهر الأول ما كان من أمرهم، فإنهم قد كان لهم شان عجيب. وسألوهم عن رجل طواف بلغ مشارق الأرض ومغاربها ما كان نبأه. واسألوه عن الروح ما هو، فإن أخبركم بذلك فهو نبي فاتبعوه، وإن لم يخبركم فإنه رجل متقول، فاصنعوا في أمره ما بدا لكم. فأقبل النضر وعقبة حتى قدم على قريش فقال: يا معشر قريش، قد جئناكم بفصل ما بينكم وبين محمد. قد أمرنا أحبار اليهود أن نسأله عن أمور فأخبرهم به، فجاءوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقالوا: يا محمد أخبرنا. فسألوه عما أمرهم به، فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخبركم غدا عما سألتم به، ولم يقولوا إن شاء الله، فانصرفوا عنه. ومكث رسول الله صلى الله عليه وسلم 15 ليلة لا يحدث له الله في ذلك وحيا ولا يأتيه جبريل عليه الصلاة والسلام، حتى أرجف أهل مكة وقالوا: وعدنا محمد غدا واليوم 15 ليلة. أصبحنا فيها ولا يخبرنا بشيء عما سألناه، وحتى أحزن رسول الله صلى الله عليه وسلم مكث الحي عنه وشق عليه ما يتكلم به أهل مكة. ثم جاءه جبريل عليه الصلاة والسلام من الله عز وجل بصورة أصحاب الكهف فيها معاتبته إياه على حزنه عليهم وخبروا ما سألوه عنه من أمر الفتية والرجل الطواف، وقول الله عز وجل: ويسألونك عن ذا القرنين، سورة الكهف 83 حتى آخر الآيات. وفي النهاية نتمنى أن تكونوا استمتعتم بهذا، ونلتقي بكم قريبا إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.